Recording. اليوم عندنا فد معلومة بسيطة، شلون تعرفون الدولارات المزورة. معلومة كلش بسيطة بس ما حد يعرفها. عندنا 10 دولارات، 20 دولار، 100 دولار. طريقة كلش بسيطة. Okay، شايفين الجاكيت اللابسة او القمصلة؟ هاي واحد قمصلة لابسة، القمصلة لابسة، وال100 دولار الجديدة هم قمصلة لابسة. Okay، هاي طريقة كلش بسيطة. شايفين القمصلة؟ هاي الخطوط تشوفونها، الخطوط بظفرك تقدر ان تلمسهن. Okay، تحس بيهن يعني. هاي 10 دولارات، 50 دولار، شوف شلون قاعد تحس بيهن. 20 دولار كذلك، 10 دولارات. اذا حسيت بيهن معناته حقيقة، اذا ما حسيت بيهن معناته الطابع مزور. Okay، يعني هذه واحد يعطيك فد 100 دولار اعطاك اياها فرضا، لا تحتاج تباوع على شو اسمه، اول ما يعطيك اياها بس سوي هيك، بس حسيت بيهن صدق، ما حسيت بيهن معناته مزور، trash. Okay يابا، يلا في مالنا.